الجمهور الرائع في البصره، يعني شويه نسونا هموم الاسود الليوث بالنسبه لهم، حققوا فوز. يعني صار لنا فتره ترى ما محققين هيك فوز يعني، والحمد لله المباراه نقلت على العراقيه الرياضيه. كابتن عماد انا هني على هذا الفريق بطاقات شابه واعده ممكن ان نستفيد بها بالمستقبل. اسماء جميله، عندنا حارس مميز حسين حسن، عندنا اسهر لاعب بديل في مصاف الوسط، هاي الاسماء جديده على الشارع الرياضي وعلى المتتبع. عندنا القائد عبد الرزاق قاسم مميز، عندنا بلند اللي يلعب بنادي جرافشات الهولندي، عندنا ايضا آلاء فاضل مميز نصر، يعني مجموعه شابه ممتازه نتمنى لهم النجاح ونطالبهم باللقب، لان هذا اللقب حققه الكابتن قحطان كثير. انا اعترض على هاي النقطه الاخيره. هاي مو تولد ضغط على اللاعب؟ لا مو اولد ضغط، كره القدم بالعالم كله تعليم، تدريب، نعم، منافسه، على اعتبار البطوله في عندنا بالبصره. بس اسمح لي كابتن، نعم، عندنا كابتن، انتم هاي لغه المنافسه بالفئات العمريه اطلعوا منها، لانه انت صوت محترم وصوت الناس يسلمك، تتلقاه او تسمعه وتاخذ به. المنافسه بالاولمبي وبالوطني، التعليم والتدريب بالشباب بالاشبال والناشئين والشباب. فانت ذا ينتج 10 لاعبين للاولمبي هو انجاز. هذا مو بس انجاز، هذا فوق الانجاز، مو انجاز، فوق الانجاز. يعني هذا خطأنا اللي كنا نعيش فيه بايام الاتحاد السابق. اي مدرب مطالب بانجاز. حتى هذا الاتحاد، هذا الاتحاد بدليل سحب منتخب وطني لكاس العرب. كاس العرب وفي يدي انت ما تودي المنتخب، ما توقف دوري، توقف دوري اللي هو الخامه الرئيسيه للمنتخب الوطني على بطوله اقليميه، بينما كاس العالم 4 سنوات العالم. يعني هاي المشكله اللي احنا متعودين على التنافس حتى بالشارع، اذا واحد يعني يستازك تنزعج. يعني هذا الانفعال الموجود بشخصيه الفرد العراقي قاعد ينعكس على الاداري وعلى اللاعب وعلى المفروض نغادر هذا الموضوع. منطقه التعليم وحده اللي هي اشبال، ومنطقه الاشبال والناشئين، منطقه التدريب اللي هي الشباب، منطقه التنافس الاولمبي والوطني. فهذا مال احنا نطالبه، لا ما نطالبه. شاهدت المباراه الشباب؟ والله ما شاهدتها لان كنت بلقاء